C'est quoi ça؟ راكم راقدين. C'est quoi ça؟ C'est quoi ça mon public؟ Voilà, voilà la beauté et la taille والزين قدامكم، ما ديروا والو. Bien sûr انا في mon émission chez ما عجبتنيش chez. Voilà, نبغي l'ambiance, vas-y. جمهوري العزيز، اليوم ضيفة تاعي واعرة، ضيفة جميلة، أنيقة، حلوة، تهبل، تضحكك، تبكيك، تمرضك، عاقلة وقبيحة. استقبلوا معايا بنت الجزائر سهيلة معلم. ميرسي. الزين c'est confirmé, mais طواليتي شويه, non؟ Bien sûr, راني لابسه les talons. اه تشوف oui, mais شحال خلصتي هذا؟ شحال شريتيه؟ Cadeau. Ah bon؟ Oui. انا تاني cadeau بو عامر تاعه تاع العيد. بصحتك. ايه, merci beaucoup. دقيقة، عاد شفت حاجة bizarre, la lumière, parce que انا باش نكمل l'émission نشم ريحة بو عامر، سمحي لي. صح, c'est vrai, لازم. لا شوفي، على بالك نروح ندخلوا direct. انا مقلقه، قلت وين تاع بيبيشا، بيبيشا تاعي تاع الجزائريين كاع تجي ضيفه عند فاتحه، مشدوده، مرتبطه، عندها مشاغل. جيبوا لي سهيله، جيبوا لي بيبيشا, mon émission خاصني في chez فاتي بيبيشا. Alors ندخل لك direct. انت ملي كنتي صغيره ضربي الحليب بزاف، شحال هذا الحليب هذا على ما طواليتيش؟ والله ما على بالي. الحليب زينك. يعيشك، ميرسي فاتي. شحال طولك تيا؟ 1 متر 60. 1 متر 60؟ واه. بصح ملي نشوفك في la télé, la présence, la présence. يعيشك. تحسب 2 mètres, c'est ça la présence تاع الممثل. Merci, merci, يعيشك. Ça fait plaisir. Alors دروك شوفي معايا هاد VTR. السلام عليكم، اليوم جيت نحكي لكم على سهيله معلم اللي bon الناس كاع على بالها بليك، شوف لعب لها بكلش غير بقى واحد ما لازمش كاع تنساها. Alors que سهيله، احكي لهم للناس اللي يتبعوك واللي يحبوك المتفرجين، نهار عيطتي لي قلتي لي راسي يوجع ما لقيتش قهوه حليب وكنتي برا، واش درتي باش تقهويتي؟ احكي لهم la vérité، هذه الاولى. و la deuxième des choses، زيدي احكي لهم حكايه سمعه ولا مئة. فاتي لازم تحكي لك. ها هيا، تشاو. ميرسي بوخالفه. بوخلفة. بوخالفه المهبول. بوخلفة صديقي وزميلي في العمل. و bon هذه تاع قهوه حليب، نسيت واش درت, la vérité, parce que à chaque fois ça dépend les situations اللي نطيح فيهم. كي يكون راسي يوجع وما نلقاش قهوه حليب, je suis accro. تموتي على القهوه تاع الحليب؟ نموت على قهوه. شحال تشربيها خطره في النهار؟ خطره؟ Le matin والعشيه. هذا. جاي 4, c'est tout, oui. صدركم ما تشربيهمش عشيه شي يصرى؟ La guerre mondiale. Ah bon؟ Ah oui. À ce point قهوه حليب؟ سقسي شكون حبيت. انا بو عامر غاب عامين, normal. Normal. راجلي بو عامر عامين ما جاش، مش عارف راح في بوطين بعد ولا parce que هو حسب روحها في اسبانيا بعد قراها في مستغانم. Alors قولي لنا دروك. سمعت سميعه ولا ميعه هذه؟ سميعه ولا ميعه هذه ما على هذه باليش أنا. C'est sûr, c'est ma sœur, هذه اختي هي sûrement قالت له parce que هو ما يعرفهاش هاد تاع سميعه ولا ميعه. En fait كي كنا صغار انا واختي كنا نلعبوا بزاف بويته. كيما كامل الزوايق. البنات. حنا نقولوا الزوايق. حنا في الجزائر Alger نقولوا بويته. Donc انا عطيت لها, je sais pas من جاني هذاك le prénom bizarre، قلت لها كنا هكا derrière la porte، قلت لها صبرينا نلعبوا les personnages، انت انا واسمني لميعه وانت واسمك سميعه. سميحه. C'est tout, c'est des prénoms un peu bizarres. وسميتي روحك جميله. وين هذه؟ Public جميلة ولا ماشي جميلة؟ Alors دروك سهيلة بيبشتي نروحوا ال interview قرعيج. سهيلة، شو الحاجة اللي عندك la phobie منها؟ البحر، la profondeur. بحر؟ واه. ما تعرفيش تعومي؟ شي ما نعرفش نعوم. La profondeur لتحت كي يكون ما على بالي بلي واش ما كاين والو نخاف. تبعدي انت في البحر تبعدي؟ وين يوصل لك هنا؟ يوصل لي هنا. تفوتي البحر ما تعرفي تعومي؟ لا نعرف نعوم بصح عندي la phobie. تخافي من les requins؟ وحدي ما نقدرش نروح. Requin تاكل بيبيش. لا عندناش les requins في الجزائر. ما عندناش، كاين بني ادم. بني ادم requin كيما ابو عامر روكو. الحاجة اللي تحبيها في روحك؟ Ma fierté. ابوها؟ Oui. عندك في 90؟ في 100. في 100 كاع. Oui. وانت موسوسه زعمك؟ لا du tout. والو؟ لا ماشي موسوسه. كيف والو؟ ماشي موسوسه، ça dépend توسويس وين. انا تبان لي بلي موسوسه. والله غير صح. ولا؟ كيفاه؟ C'est-à-dire دوك نفهمك، surtout الفنانين يجوا موسوسين. يسوسوا على خدمتهم، بالك يتوسوسوا حاجة ما تعجبش الغاشي، بالك الغاشي يهضروا فيهم، بالك non c'est-à-dire ال domaine هذا يخلق لك توسويس، انت non؟ Non ما يخلقليش توسويس. صح d'accord. حاجة ما تحبيهاش في روحك؟ Des fois je prends des décisions هكاك بلا ما نفكر. Je prends pas le temps ومن بعد نندم. D'accord. وكل حاجة تبغي تبدليها في روحك؟ ما نبدل حتى حاجة. C'est-à-dire même العقلية ولا ماشي غير ال physique؟ Non surtout العقلية ما نبدلهاش. العقلية تاعك عجبتك؟ واه بزاف. Fort عجبتك كاع؟ Fort وكاع وبزاف. والناس est-ce que العقلية تاعك يشكو منها ولا يقول لك est-ce que non سهيلة عقليتها شابه؟ Non contraire. Ah bon؟ Oui. Ça fait plaisir. يعيشك ميرسي. على بالك انا j'ai remarqué بغيت ندير كيفك، هذا الشعر شعرك شباب بزاف. الله يسلمك. ورينا شعرك، ورينا شعرك. شعري ماشي لي راجو. على بالي بلي شعرك justement. ديري لنا هكا شعرك. لا لا تستاهل تصفيقه هذه يا جماعة. شو الشعر؟ عمرك ما proposaو لك هكا la pub تاع شامبوان ولا؟ Si. Ah bon؟ Oui. احكي لنا. كنت صغيرة. Une marque elle m'a proposé. ما كنتيش معروفة؟ لا ما كنتش معروفة. Justement بديت ب les pubs بالاشهارات ومن بعد voilà ما la dernière minute ما عملتش. صح انا حكاو لي قالوا لي باللي في البيبيش بيبيشه ما كنتيش تبغي يحطوا لك يبغوا يديروا publicité تاع شامبوان ما تحبيش. شعري يوقف. شعري يوقف كي نشوف La pub. لا voilà les placements de بلا la pub. بلا la pub. Non c'est pas ça, c'est que حكي لنا والله غير تحكي لنا على هذا باش الناس تعرف. C'est-à-dire عندك الصح في هذه. Des fois واحد يخدم خدمة يلقى روحه يدير la pub ما يلقاش روحه يضحك. Exactement. احكي لنا عليها. في بيبيش وبيبيشه كانت لقطة انا ومروان القروابي que je salue. كان معنا و la dernière minute ال producteur يجيب لنا un texte نحكيو عليه غير على الشامبوان اللي ما كانش existait في le texte avant. وانا جي كنت ضد الفكرة. هو زعف le producteur شوية ومن بعد خلاص il a compris que voilà c'était une pub directe. ومن بعد درتيها؟ لا ما درتهاش. راهم يقولوا لي بلي درتيها. لا ما درتهاش. شكون راهم يقولوا لي بلي درتيها؟ لا ما درتهاش. La pub le texte واه لا ما درتوش، impossible نتحداه. بالك درتيها بطريقة واحدة اخرى؟ Non le produit حطوه بصح le texte non. D'accord. يعني كنتي تشوفي بلي la pub c'est texte exagéré. Exagéré بزاف كنا نهضروا عليه وذكرنا même اسم المنتوج و voilà j'étais contre ما عملتهاش. Bravo. و est-ce que شعرك هذا درتي صباغه هكا spéciale؟ لا هذه couleur تاع شعرك؟ لا jamais درت صباغه في شعري، couleur تاع شعري. Déjà انا كي كنت صغيرة كان شعري صفر. وفي بيبيش بيبيشه ثاني عطاوك صباغه؟ صباغه ايه عطاوني صباغه. ودرتيها؟ Shampoing colorant قالوا لي هفوني. ودرتي صباغه. ومن بعد من عرفتي؟ Après باش عرفت. ما درتيش الكيره؟ لا ما درتش خلاص سمحت لهم. وخوك واش رايح؟ شكون؟ خوك. شكون خويا؟ هذيك غمه. شنو هذا؟ هذا خويا انا. فاتي ما تفهمناش هكذا. هذا خويا. La voix راحت لي. لا انا تاني ضربي ضربي الماء ضربي. قولي لي mais كنتي صغيرة، mais كنتي صغيرة كنتي شيطانه، كنتي قبيحة، كنتي طير؟ لا لا ما كنتش قبيحة. لا بصح كيما هكا العفايس هادو لقاطات هادو كنتو ديريهم؟ كنت نديرهم كي نروحو camping avec mes cousines ولا. بصح قالوا لي انا بلي في la crèche كانوا يصفقوا عليك. علاش كانوا يصفقوا عليك؟ Parce que كنت يا خا جبت واحد les informations. ايه انا شتي فاتي هذه فاتي راكي فاتي طير à jour. Bah كانوا يضحكوا bah يصفقوا عليا c'est ça. Oui يصفقوا عليا parce que انا كنت اللي ندير لهم le show في la crèche. Donc كل ما ندخل يبداو كامل يصفقوا عليا. كيف les enfants؟ نطلع فوق طابله et voilà نبدا نهضر معاهم ونقول لهم ندير je crée des personnages وحدي. C'est-à-dire كان عندك les capacités في يعني باش ديري le show. بعد ما خيرتيش المسرح، ما رحتيش للمسرح؟ لا لا ما رحتش للمسرح، ما رحتش للمسرح مكتوب. كملت دراستي ومن بعد un jour اكتشفوا الموهبة تاعي التلفزيون ورحت voilà j'ai commencé par la télévision. بعد كي كنتي وليتي مراهقة adolescente كان عندك معجبين؟ وين؟ مراهقة كنتي في السن المراهقة. اكيد طبعا. كي كنتي ديري معاهم انت مراهقة عندك معجبين؟ Parce que نعرفوا باللي سهيلة عندها معجبين بزاف يعني وزيد مراهقة وعندك معجبين. C'est-à-dire كيفاش كنتي تتعاملي مع هاد المعجبين؟ اللي يعجبني نهضر معاه، اللي ما يعجبنيش ما نهضرش معاه. انا نحكي لك كلشي على بوعامر كي عرفته كلشي. بوعامر انا عرفته toilette publique، كنت مريضه هو مريض، تلاقينا درنا la chaîne، قلت لها سلام، قال لي اسمحي لي اختي مزيره، تماك عشقت فيه. قال لي ني مزير عشقت فيه. C'est ça l'amour. Moi انا نحكي انا ما عنديش problème، انا نحكي مع بوعامر كيفاش نديرو كيفاش، و en plus راه خويا دروك ما ننكرش زعما. C'est mon frère. Ah oui Oui c'est bon، العلاقة تاعنا انا des frères. تتوالموا بصح. Oui. قولي انت باش يعرفوك الناس غاشي باش زعما هادي سهيلة برا الناس يعني large public. في ال physique يشوفوني يعرفوني، و des fois même كي يكون déguisée ولا لابسه كاسكيت ونواضر كي يسمعوا la voix يعقلوني. D'accord. Alors حنا رحنا عند الناس ونشوفوا VTR على سهيلة واش يقولوا الناس على سهيلة بيبيشا. انا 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 انايا انا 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 معك انت مهبول. انا احنا عطيناهم يقولوا رايهم كاع قالوا انا باش الناس تفهم شنو ولا هذه انا. انا خرجت في بيبيش وبيبيشا la saison 1، كنت j'étais كنا انا ومروان في واحد اللقطة هكذا ما خلانيش نروح نخدم، دار لي كيما حنا نقولوا مشكل مع المدير. دخلت énervée يعني c'était improvisé من عندي. كي دخلت énervée قعدت في الصالون ومن بعد قال لي هكذا، قلت له انا ب les nerfs قعدت قلت له انا نهضر تسمى نتايا دير لي ما تخلينيش نخدم. ومن بعد بداو يضحكوا l'équipe technique وقالوا لي هذه tu devrais la garder. Alors à chaque fois ال public عجباته. Ouais ال public عجباته et ça a marqué. نخرج 18 دروك. سهيلة بيبيشا اللي يحبها الجمهور الجزائري كاع، كيفاش دروك الوضع الحالي تاعها مع الحب؟ L'amour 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 كيما انت وبو عامر. Voilà comme moi et بو عامر exactement. دير عليها. كاين بو عمر؟ Non، ما كاش، ما كان لا بو لا عمر. Non. مر. ما كاش. بعبع. Non، ما كاش والله، pour l'instant ما كاش، والله ما راني نكذب عليك. مأمناتك. واه. Mais dis-moi علاش، pourquoi وحده جميلة كيما انت، 1000 واحد يتمناها، ماشي 1000، 2000، زيدك 1000 من عندي، نكسر المثل. بصح كيفاش، علاش ما y a pas une relation؟ مكتوب، voilà، مكتوب، c'est ça. ما مازال ما لقيتش اللي يساعدني. انا على بالي علاش. اه، علاش؟ علاش؟ ما يخلينيش بيبي. شوفي علاش. Mais ال1 و 2 كنت نلعب غير انا والطفله، يعني اللي كانوا يلعبوا معنا شغل بالظهر ما يبانوش. كنا نلعبوا انا وسهيله برك، y avait plus de complicité، كنا نلعبوا بزاف، وكما يقولوا باللغة الفرنسية on prenait plaisir à jouer. كنت انا غير على بالي بلي نلعب مع سهيله، لو كان نلقى journée ما تخلاص، قسما بالله. تبغيها؟ نحبها، نحبها بزاف و vrai عزيزه عليا. زعما من نهضروا على الحب. الحب. زعما بيبيشه هي اللي ما خلاتكش تتزوج؟ انت واش كي تشوف هكذاك، واش تحس زعما، واش كي تشوف هذا ال couple يعني par exemple؟ زعما ال regard. Le regard. Surtout هذه اللي منها. قول والله. نحس باللي كيما حلمت باش ال rôle تاع انس يولي عندك، راك تعلم. انا نموت عليك وانت هي كلش. شفت علاش؟ هذا راه حرك السوق. ميرسي مروان، انا تاني نحبك، نموت عليك. صح، هذا كاين الناس يحسبوا هذا حرق لك السوق، كيف تحبيه؟ قولي لنا على الشيطان. اه oui، des fois même برا كيقولوا لي. Des fois يسقسوك هاد les questions؟ اه، c'est tout le temps، tout le temps. هكا برا كيحبسوني يقولوا لي بيبيشه، يا اخي تزوجتي؟ انا كنت نسمع باللي الناس كانوا حاسبينكم متزوجين. باللي متزوجين، tellement la complicité كانت ما بيناتنا في les، voilà، في le jeu تاع بيبيش وبيبيشه، الناس حسبونا باللي خلاص تزوجنا و on est ensemble، alors que non، on a créé هذيك la complicité، c'était juste pour le jeu، و الناس امنت باللي، خلينا الناس تامن باللي حنا un vrai couple، voilà. Parce que بصح la version française تاع كاع les filles تزوجوا. تزوجوا، c'est-à-dire الناس قالوا بالك ما تزوجوش، لا تزوجوا طلقوا. حنا non، حنا لعبوا، كل واحد يروح في حاله. ما جاتكمش فكرة؟ لا، ما جاتناش. مروان، لا global والو، تربح تلقى خير، دبر على واحدة اخرى. مادام كنا نهضروا، نحيو مروان قروابي اللي يحبك ويحترمك. انا تاني نحبو بزاف مروان. مادام نهضروا على الزواج و l'amour، نروحوا ل jeu زوج المستقبل. Maintenant غادي نحط لك des photos، لازم تخلي واحد هو يربح، تخيري هذا ولا هذا، يعني زوج المستقبل، d'accord؟ ولي ما ولي يعني تخيريه، الصورة الاخرى تسقط والاخر يقعد. D'accord. ونجيب لك تصويره اخرى، يعني عرسان، chaque fois نجيب لك عرسان، شوفوا شكون يفوز بقلب سهيلة معلم، يعني في ال jeu. في ال jeu، في ال jeu، اكيد طبعا. نبدو، vas-y. Déjà joker مروان قروابي. اللي نقولوه هو اللي تخليه. Bien sûr. مروان. مروان، اسمح لنا ديزاد، هيا زيد. مروان. ما خميتيش كاع، ما عطاتكش كاع ما عطيتيش même pas التصويره تجي. رغيس اوسم رجل على كون الكره الارضية. في العالم. من البرازيل وهو. حرام عليك. مروان. مروان، انت خممتي شويه؟ خممت خممت، بصح كي عندك. اه واعرة هادي، اه واعره. مروان خويا، راك تشوف العينين، ومروان من الزهرة دولة تصويره كان محتت، ديروا لنا تصويره مروان كان شباب. على هذا ظلم، هذا ظلم. على بالي علاش حطيتوا لي. مروان داروه mais كان محتت. بصح نتوما حطيتوا لي بالعاني محمد مراد parce que عبالكم باللي لعب معايا. باش ما تجيش سهله. ايه تسمى انا متزوجة بمحمد مراد ومتزوجه بمروان قروابي. خيري راجل. مروان. زيدو زعما ما كان انا بويا خير براد بيت، انا بويا وبراد بيت خير براد بيت. هو c'est vrai physiquement خير من مروان، بصح في la mentalité العقلية ما نقدرش مروان. مروان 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 براد براد مروان. زوج المستقبل مروان قروابي. سهيلة بيبيشتي شحال خوت عندك يعني les frères؟ ما عنديش frères، عندي عمومي. خوتك كاع؟ خوتي عندي واحدة صابرينا. عندك واحدة اختك يعني؟ واه صابرين. واقرب واحد لك في العائلة؟ ma sœur. هي صابرينا. صابرينا. العائلة تاعك زعما شكون تفتقديها؟ شكون تفتقدي في العائلة؟ العائلة كاينه العائلة. نفتقد امي الله يرحمها. الله يرحمها. نتمنوا لها الرحمة. c'est-à-dire شكون عودك على امك؟ عودوني mes grands-parents، mes grands-mères، عمومي، خوالي كامل، mon père aussi. سهيلة شوفي معنا هاد التصويره. شكون هادي؟ شكون هادو زوج؟ انا واختي، انا وصابرينا. la classe. شو راه سهيلة؟ طويلة على شعرها اصفر. شعرها اصفر. la classe. شا تقولي دروكا فيها تصويره؟ شا تقولي لنا على تصويره وشا تقولي لي حداك؟ والكروسه هادي؟ لا la voiture تاع mon père. و هادي نشفى خرجنا هنا، كانت ma mère توفات الله يرحمها. الله يرحمها. كان mon père يخرجنا بزاف وكان يحب بزاف يصورنا، il prenait بزاف les photos. Voilà هادي les tenues اللي رانا لابسينهم بعثتهم لنا خالتي في فرنسا كي كنا صغار. كنا نحبوا نلبسوا حوايج. Voilà et la pose واعرة بزاف. واعرة. Voilà مع اختي مع ma sœur كنا نخرجوا نلعبوا، نحبوا بعضنا بزاف. هنا نحبها. هنا الوالدة كانت توفات. كانت يعني بقى الاب غيعوضكم على اكيد parce que mon père déjà قعد 5 ans sans mariage، حزن عليها 5 ans. Oui كان يحبها. كان يحبها، c'était un mariage d'amour. وانت نظن باللي ماشي باش نزعفك ولا ما شبعتيهاش؟ Bien sûr ما شبعتهاش، كان في عمري 3 ans، 3 سنين. وتعقلي على دوك النهار؟ تتذكري نهار ولا تتذكري حاجة؟ Non Non. شو الحاجة اللي قاعدة حاجة قاعدة لاصقه في راسك على الام تاعك؟ يعني 3 ans des fois 3 ans. ايه بصح ما حاولت هكا، عندي des photos تاعها. يعني عايشه ب les photos؟ عايشه ب les photos تاعها، عندي plein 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 de photos الحمد لله heureusement. Mais الحاجة اللي حكيت لي عليها ma grand-mère اللي هي الام تاعها كي كانت مريضه الله يرحمها في les derniers jours تاعها قبل ما تموت، كنت ندخل نحلها عينيها هكذا ونبوسها داخل عينيها، وهي tellement كانت مريضه الله يرحمها، كان عندها بزاف، عندها des douleurs et tout، كانت طبعني ما تحبش تشوفني، تحب تما كل ما نكون قريبه ليها كل ما هي تتوجع وتتقاس بزاف. وهي كنت تعرف باللي بنتها كبرت والجزائر كاع مفتخره بها ولات نجمه والناس ولات idole للناس. يعني سهيلة يعني حتى وهي بعيدة عليك ولكنها فخورة بك والوالد وحنا كل جزائريين فخورين بك. شكرا ميرسي. ربي يرحمها ودموعك غاليين سهيلة. الله يعيشك. دموعك غاليين. شوفي هاد التصويره. Okay les toujours les poses. Les poses سهيلة. ايه هادي في ال manège نشفالها هادي، خرجت انا و ma sœur تانيك l'été، toujours bien habillée coquette. Surtout صابرين اختي، ma sœur، elle était صغير عليك ولا كبير عليك؟ صغير عليا ب 2 ans. La classe. شوفي اللي موراك، شو كاين موراك؟ Les jouets، ouais. شوفي هذه. كنت نموت على ال manège، ال manège نركبو. في Alger؟ اه، في Alger، هذه في بن عكنون. والراهي سهيلة، الراهي سهيلة، والراهي سهيلة. خلينا نشوف، خلطني. ايا روح قول، قولي لي تي وين راني. هاتو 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 هاتو، راكي في الوسط لابسه rose وهنا ال bleu. هي بدات. البراءة قعدت غير هي. هذه كم سنة؟ سنة هذه la crèche. اه، la crèche. اه، la crèche قبل ما ندخل سنة اولى. وهادو كاش واحد منهم ولا دروك راه يتلاقى بيك ولا يقول لك سهيلة قريت معاك ولا؟ لا لا، كاين non، مازال اللي يقراو معايا في la crèche ما شكيتش يفكروا لي. هادو كاع كانوا يصفقوا عليا. هادو هما اللي كانوا يصفقوا. هادو هما. دروك ال public تاعي صفق عليك. ميرسي. Vas-y. أنا حيرة كيفاش جبتي هاد التصاور؟ L'enquête اللي عندي انا FBI، حيت قاري عندي. شوفي، فرحانه. فرحانه، toujours. فرحانة في tamponnage. من بكري تعرفي تصوري؟ اه، من بكري. اه، هذه تبان bien. Oui، وحده une blonde وحده une brunette. اختك ثاني شابه. تشبه ل ma mère الله يرحمها. شابه بزاف. بصح شعرك ولا كحل مع الايام. ما فهمتش، ما فهمتش. شفت. بصح انا من نشوف les photos هكا، c'est-à-dire قراب لبعضكم، تعرف باللي باباك حاجة كبيره، باللي باباك ما خلاكمش تحسوا بلي راني هنا، انا باباكم، انا امكم، انا c'est ça، نظن. Bien sûr، même هو اللي كان يبدل ل ma sœur، انا كان يبدلها les couches، كان يوكلها، كانت parce qu'elle était plus jeune عليا. هذه الرجله. كانت ونعم الراجل. كان في عمرها عام، هي كانت bébé انا، و وقف معنا ويحبنا بزاف وما تخلاش علينا. D'accord، شوف هاد التصويره، عطينا حاب message لهاد العبد. Vas-y. هاد التصويره شكون هذا؟ Je suis choquée. C'est mon père. ما تبكينيش سهيلة، أنا نبكي بالخف. Je t'aime papa. السلام عليكم سهيلة بنتي، شفت بلي à chaque émission تضلي غير تهضري عليا وتشكري فيا وتقولي انا نحب بابا. Eh ben اليوم انا جيت باش نقول لك باباك تاني يحبك وربي يوفقك، ونشكر كاع الناس اللي راهم يتبعوا فيك ويحبوك. Bon courage et beaucoup de réussite. بصح الوالد تاعك راه فخور بيك، فرحان بيك، قال لك نحبك. هاد الدموع تاع واش؟ Merci beaucoup. هاد الدموع تاع واش؟ ميرسي بابا. هذه اول مرة بابا يطلع فيها في التلفزيون ويقول لي هاد les paroles. Merci beaucoup بابا. Parce que بابا نعرفو. ما يحبش يبان، ما يحبش يطلع في التلفزيون ولا يجي. كاين بزاف des émissions وين قالوا لي بلي حبينا نشوفوا ton père ونديروا معاه interview، à chaque fois papa il refusait، بصح هاد الخطرة جا. Jamais فاتي refusé فاتي. أنا نشوف. انت refusé تي فاتي؟ Non. Ton père تاني، voilà. تصفيق على سهيلة، على بابات سهيلة. صايب، كينا ضحكنا، دروك نهضروا على الهرقمة، على الماكلة. انت قالوا لي باللي تبغي الماكله، تاكلي بزاف. Ah bon؟ وقالوا لي آه. انا قالوا لي سهيلة معلم تحب تاكل، قلت لهم كيفاه؟ صح. ما بان عليها والو، واش تاكل؟ الحاجة اللي تحبي تاكليها بزاف لي؟ فتوح، والله غير عيب عليك. Tu le connais؟ ايه، نعرفو. C'est mon mari. بوعمر. Une minute مالك، شو كاين؟ لكن خليتني بالشر، انا كرشي راه يتقرقر، شهر ما كليت. اسكت قدام بيبي، اسكت. ساي راه مليح، ساي خدم خدم. خلاص خلاص. هذا stagiaire عندنا، قال لي توحشتك، قال لي ما تصفقوش على ابو عامر، ما تصفقوش على ابو عامر، c'est quoi ça؟ ساي اقعد تشوف فيا ودير الاسئله. انا بالعقل، انا جاي. عندها problème الزين، انا نقول لك عندها ما يحكمش روحه. عينو دور. اه، عينو واعره. كيما كانت تاع بيبيش يا مات. Voilà voilà، c'est un bibichou. C'est un bibichou. C'est un برهوشو. برهوشو، هذه بنتي هذه. هيا vas-y. شوفي بيبيش، انا préparé ت les questions هكا بوخفيف، غير ما ديريش عليها، راحي معايا غير بالعقل. معليش. قولي لي، انت تاكلي بصح ما بان عليك والو، سما وراه السر؟ بصح شكون قال لكم ناكل بزاف؟ ما ناكلش بزاف. اه si. انا par contre انا ما ناكلش بزاف، ترى باين عليا بلي Déformé. هذيك هي. زيد. تعال نسقسيك، انت واش تحبي، القهوة ولا الحليب؟ قهوة ولا حليب. ولو كان يعطوك حليب بلا قهوه؟ ما نشربوش. ولو كان يعطوك قهوة بلا حليب؟ ما نشربهاش. ولو كان يخلطوا الكرام؟ نشربها. تبا انت تحبي قهوة بلا حليب. Voilà. الله يبارك. هادو des questions هادو préparé تهم، تقول حاجة نقايسك بكاس. حقارة انت. ما جاني الضحك على بالك، اسمحي لي. Serveur تاع قهوة هنا قاعد لي قهوه، حليب، لاتاي، السكر، سكواسه شيره من الصباح مبكي فيها، والدنيا والدراما جاي تضلي عليه الحليب. Les questions هادو دارهم لي صاحبي بعلم القهواجي، تعرف. شوف. شتي حنا في البكا وفي الدراما، جانا في قهوة حليب. قولي لي. روح روح، vas-y، ولا ماك خالصها. ما عنديش. علاش ما جاش؟ ما عنديش. يا ودي على بالي بلي عندك. ما عندهاش راجل. عندها si. بيبيش. اه. بيبيش. صاي جا معانا. اه بصح المرة اللي فاتت. انا قالوا لي واحد المصادر خاصة بلي عندك problème معاه. عندك problème parce que هو جا وحده الخطرة اللي فاتت. علاش راكم متضاربين؟ لا لا، ماناش متضاربين. انا bien. لو كان proposer لك حاجة زعما. تروحي l'émission تاع افتح كرشك، تاع سليمة سواكري. سليمة سواكري. افتح كرشك. افتح كرشك. ولا افتح قلبك. افتح قلبك، غادي يفتح لك راسك مالك. افتح قلبك، هذيك تاع اللي تسامحوا. هذيك. افتح قلبك. صح، لو كان يقول لك par exemple بيبيش ديما تشربيش الحليب، هاي ما تشربي لا حليب لا قهوة، تفتحي السيطار ولا ما تفتحيش؟ ما نفتحش. تما ما على بالكش به. اه، ما على باليش. على بالها بالقهوة والحليب، وعاود وليت لي القهوة والحليب. هذه هي، هذا هو، هذا هو. عندي الاخرى بيبي شو يجي الخطرة الجاية. ياك تحش بيبيشو هذه، تاع بيبيشو. يا بيبيشا والاخر بيبيشو، عندهم وليدهم اسمه بيبيشو. برا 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 هوشو برا. ان شاء الله. نقول لك حاجة بصح، بعتي مع قهوة بالحليب parce que هذه قتلتني بالشر. لا، خرج خرج خرج. انا رايح. سوي لك، يبان لك بيبيش تاعي؟ هايل، انا نحبه. عجبك؟ بزاف. انا تاني. Alors بيبيشا، نروحوا rubrique كلمة ونص. Maintenant la réponse كلمة ونص. La réponse كلمة ونص وتعالى بص. Ça y est بيبيشا؟ Ça y est. Alors اول حاجة تقوليها لروحك من تشوفي في المراية، كلمة ونص. كلمة ونص. تكتريش. Fière de moi. زوج كلمات. الحاجة اللي تحبيها في الراجل. La générosité. خدمة خدمتيها وراكي نادمة عليها. ما كاش. مخرج ما تزيديش تتعاملي معاه. اوه. واعرة صعيبة. مخرج ما تزيدش تتعامل معاه. اعطيه غير الاسم. ما كاش. باش يبدا. ماشي كلمة ونص، نص كلمة. ح تا الباء خا. ما كاش. ما كاش. ما كاش ما كاش ما كاش. مادام نحكيو على الاخراج وما جاوبتيش، انا غادي ندير لك pyramide اخراج. شوف يا سهيلة، انت في ال carrière تاعك oui تعاملتي مع بزاف مخرجين. طبعا. C'est-à-dire وقع احتكاك مع مخرجين بزاف. C'est-à-dire هنا دروك يعني هذا نفهمك pyramide اخراج، c'est-à-dire نعطوك les photos تاع مخرجين وتحطينا تست فيهم يعني من الهرم الفوقه التجربة تاعك بكل صراحة وبكل الرقم بقلو. تسمى نحط voilà نبدا من تحت للفوق، c'est ça. من تحبي، مهم اللي يكون الفوقه هو المخير. دقيقة دقيقة public، دقيقة ونولي. Public انا جاي، ما تقلقوش. Je suis là. ما كانش صفار. انا سبق عليك. بعد نهضر معاك. Alors تفضلي les photos، شو انا نجيك منا. تفضلي وقفي. وقفي. Alors c'est-à-dire جمهورنا العزيز الكريم اللي يكون هنا مسكين راح فيها. هذا اللي يكون هنا باش تفهمي، اللي يكون هنا زعماك هو غير حبس الاخراج. بصح Non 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 ما نقدرش ندير زعما زوج هنا. لا لا غير صح. وين تحبي؟ وين الترتيب؟ صعيبة هذه بزاف صعيبة. Vas-y vas-y allez سهيلة vas-y. Suspense. Vas-y سهيلة. استنى. Stress ندير لك. كما لك لك تكربتك تكربلك. لا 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 موتو. وي وي إذا قربلته. أنا في الحالة بوتو. دير الخسينة photo. Placer les photos. خيما ندخل فيك بال moto. باين نروح للدار بال l'auto. الشعب تاعي يجاعو. Vas-y. يسمحوا لي بزاف بزاف، سمحوا لي بزاف بزاف، بصح هذا ال pyramide هذا يربح العيب. شكون؟ ال pyramide هذا. Oui لازم يربح العيب للناس. يتفاهموا الناس هادو مخرجين محترفين يتفاهموا. Voilà انا نحبهم كامل، bon اللي نحطهم باش يكونوا على بالهم كاع كامل المخرجين، كاع تعاملت معاهم وكامل خديت منهم تجربه كبيرة. Et بصح عندي les préférés. Bien sûr. هذا المخرج دقيقة. شكون هذا؟ اسمه هذا بالحاج. بالحاج رشيد بالحاج. رشيد بالحاج خدمت معاه le long métrage Parfum d'Alger، نحترمه بزاف، بصح كانت خدمت معاه une fois. D'accord. Voilà. Vas-y. المخرج احمد اكساس يعيطوا له اكتاروس، درت معاه la série Switchers. Voilà خدمت معاه une fois برك. اكتاروس. اكتاروس راك تاليس. هيا vas-y vas-y. C'est bon. شكون؟ عندي المخرج السمين اللي ياكل بزاف، وكل ما كنا ناكل حاجة ينحيها لي، مخرج تونسي مديح بالعيد. مديح بالعيد. Voilà ما نحطوش تالي، نحطو هنا. كانت عندي تجربه جيدة معاه، نعم بوزينك كما يقولوا توانسة. عندي كريم مساوي. كريم مساوي خدمت معاه le film Les jours d'avant، وكان كما يقول لك pour moi يعني مخرج ماشي parmi les préférés، بصح ربحت عليه parce que j'ai eu des prix في هذا le film. D'accord، ah bon، hein. Oui، porte-bonheur. وعندي شخص بزاف عزيز عليا اللي هو سامي فاغور. سامي المخرج تاع بيبيش. المخرج تاع بيبيش وبيبيشا، خدمت معاه les 4 saisons. Voilà، نحبه بزاف ونتمنى له التوفيق. Le meilleur pour la fin. Et le meilleur pour la fin، c'est bien sûr مخرج جعفر قاسم. جعفر قاسم. اللي voilà نعزو ونحترمو بزاف، هو عطى اول فرصة ليا باش دخلت عالم التمثيل. يعني نقدر نقولوا هو découvre اك. هو اللي اكتشف الموهبة تاعي، عاوني بزاف، خديت تجربه كبيرة من عنده، خدمت معاه في كامل pratiquement les productions، دائما يعيط لي ويتفكرني. تحية كبيرة لجعفر قاسم. Merci، merci، bravo على الصراحة تاعك. تفضلي. ما خيتم ما خيتم. ان شاء الله ما يزعفوش عليا. ما يزعفوش. انا rubrique هذه نموت عليها، من قريتها تفكرتها نموت عليها. Rubrique لو كان. لو كان تروحي voyage وتلقي روحك playlist وحده برك، شكون تحبي تكوني معاه؟ شوفي كاد واحد برك، كادر جابوني، شاب نصرو، شاب بلال. اكيد كادر جابوني. كادر جابوني. لو كانت تنوضي الصباح وتلقاي روحك راجل، شكون تكوني؟ مروان قروابي، ديزا جوكر، حسن كشاش. ديزا جوكر. ديزا جوكر، قروابي طار. مزحة مزحة، مسخر بك. واش تكون؟ اكيد مروان قروابي. اكيد مروان قروابي. حبيت نشوف la réaction تاعك. انا برحي قلت c'est quoi ça. لو كان تولي البكري تولي في وحده من الممثلات القدم هادو، شا تكوني؟ باية راشدي، بيونا، ناجية العراف. اكيد هما ممثلات نحترمهم بزاف، ولكن bien sûr تبقى المفضلة والعزيزه عليا بزاف بزاف باهيه راشدي. باهيه راشدي. لو كان تولي animatrice ولازم لك تنشطي مع واحد من هادو، شكون؟ سفيان داني، قادة بن عمار، الطيب. الطيب. برافو. لو كانت لازم عليك تقاسمي دور بطولة في مسلسل ولا فيلم مع واحد من هاد الممثلين، نبيل عسلي، عبد القادر جريو، عماد بن شني. نبيل عسلي. برافو، يعطيك الصحة. لو كانت تلاقي روحك في بلاصة وحدة مع هادو، شيرين بوتلا، منال جعفر، سارة العلامة. واش تخيري؟ صدري وحدة تكون معاك. منال جعفر. منال جعفر، يعطيك الصحة. الله يسلمك. سهيلة، لو كانت تكوني غنية واش تكوني؟ سهيلة شاب بلال، بختة شاب خالد، زرق سعاني شاب مامي. سهيلة بلال، بختة خالد، الازرق سعاني مامي، وهادو كلهم نجوم. اكيد. Bon، نخير الغنية، c'est ça. و voilà، كنت تكوني غنية. سهيلة، بختة، والازرق سعاني. بختة. بختة خالد. D'accord. سهيلة، لو كان سهيلة وجهك سهيلة وال corps تاعك وحدة من هادو، شكون؟ مايا دياب، هيفا وهبي، مريم فارس. شوف ال public. ال public واش تخير؟ كي راك دير انت على هيفا وكي راك دير، كي راك دير على هيفا. ها وهذه ما جاتكش هيفا؟ ها هيفا واش كوني؟ نكون voilà مريم فارس. برافو، عندك le goût، عندك le goût مريم فارس. Alors maintenant نستقبل واحد فنان على بالي بلي تبغيه، تحبيه même هو يحبك. فنان، هذا الفنان فات مع كاع les générations، génération القديمة الوسطانيه وحتى الجديدة مازال exister. زعما شكون دار les grands succès، succès ورا succès، عنده صوت واعر. استقبلوا معنا le grand شاب عباس. عباس oui مرحبا بك عباس. oui خويا سهيلة، على بالي بلي تبغي الصوت تاع عباس، نموت عليه. ربي يخليك. Alors عباس نبدوها بغنية. صح كيما تبغي انت وسهيلة، خير غنية. vas-y قبل ما تروح سهيلة، واش كي حابة تغني انت؟ يغنيها معك. انا ما عنديش la voix، ما نقدرش نغني. حاجة دندنيها، حاجة سهيلة دندنيها. لا حاجة اش ديري لي هكذا فاتي. صح عباس، غنية cadeau سهيلة. Cadeau سهيلة سهلة. هكا a cappella. شنو بغيتي نغني لك؟ Cadeau. جات في بالك. اي عباس شنو بحالتي هذه؟ A cappella وحدك ولا مع الجو؟ وحدي؟ وحدك، اي وحدك. نديرك pour de bon قلبك يولم قلبي، كونك d'accord sinon العيشة بلا بيك تتسلف ليا، ونديرك pour de bon قلبك يولم قلبي، كونك d'accord sinon العيشة بلا بيك تتسلف ليا. Des fois تصرالي قلبي ينغم، كلشي يضيق ودوايا انتيا، محال محال نصيب عمري كيفك محال، مانيش بدال راكي وحدك في البال، يا محال محال ونصيب عمري كيفك محال، مانيش بدال وراكي. ديك حاجة زيادة والعقل بدا الزين فينا الماشي مهبولة، الله يسترك من العين. ديك حاجة زيادة والعقل بدا الزين فينا الماشي زغودة، الله يسترك من العين. و des fois تصرالي قلبي ينغم، كلشي ضياع ودوايا انتيا، محال محال نصيب عمري كيفك محال، مانيش بدال وراكي وحدك في البال، يا محال محال ونصيب عمري كيفك محال، مانيش بدال. يا قول قول يا tout le monde، tout le monde كاع سبقوا tout le monde. Tout le monde, tout le monde, tout le monde, go! ويلا ضامي تسيا طيحي في النار نطيح معاك، كيما انايا لبيتك تلقيني توجور حداك، ويلا ضاميتي طيحي في النار نطيح معاك، كيما انا لقيتك تلقيني توجور حداك. Des fois تصرالي قلبي ينغم، كل كل شي يضيق ودوايا محال محال سيب عمري كيفك محال مانيش في الدار راكي وحدك في البال يا محال محال ونصيب عمري كيفك محال مانيش في الدار. يا قاع صفقوا قاع صفقوا tout le monde tout le monde قاع صفقوا tout le monde c'est شيك قول tout le monde يا صفقوا قاع tout le monde. قلبك يوالم قلبي كونك ذا كرسينو العيشة اللي بيك تسلف ليا يا ونديرك pour de bon قلبك قلبك يوالم قلبي كونك ذا كرسينو العيشة اللي بيك تسلف ليا اللي فوت السرالية قلبي ينغم يا كلشي يضيق ودوايا محال محال ونسيب عمري كيفك محال مانيش في الدار انا راكي وحدك في البال يا محال محال سيب عمري كيفك محال مانيش في الدار. Merci beaucoup شكرا merci merci شكرا. تفضل تفضل. ميرسي عباس merci beaucoup. Cadeau عجبك ال cadeau؟ هايل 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 هايل. Merci beaucoup شكرا. يعطيك الصحة عباس. يخليك. صوت رائع، cadeau سهيلة يقعد لنا souvenir. Merci beaucoup. سهيلة. قبل الكلمة الأخيرة قولي لنا c'est-à-dire احنا والفناك. ميرسي. في رمضان بلا سهيلة غادي قولي لنا جديد، est-ce que كاين جديد في رمضان ما كاش؟ ان شاء الله. Parce que على بالي باللي حنا ولينا beaucoup plus نتفرجوا غير في رمضان. C'est normal. C'est-à-dire كاين الانتاج غير في رمضان. وهذه حاجة ماشي مليحة. بصح est-ce que عندك معليش حنا غير في رمضان ومعليش نشوفوا سهيلة. ان شاء الله عندي اقتراحات بصح مازال ما كانش حاجة officielle. Voilà مازال ما كانش حاجة officielle مازال mais c'est sûr الوقت باش نقرا les سيناريوهات Mais سهيلة فيها. ان شاء الله مع الحريره كاين سهيلة. كاين مع الحريره. سهيلة chez فاتي chez سهيلة دار دارك. داري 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 déjà والفتك فرحنا بيك. انا راجلي عباس قولي لنا كلمة اخيرة. Merci beaucoup merci déjà فاتي اللي خممتي فيا وعرضتيني وخليتيني نكون à l'aise. Je remercie toute l'équipe technique و surtout le public اللي حاضر معنا بزاف هاي. Voilà voilà و spéciale dédicace ل ma famille. Merci papa, merci ma sœur صابرينا، ميرسي الجمهوري اللي يتبعني ويشجعني دائما ويحب يشوفني ويحب يشوف اعمالي. Voilà و un grand merci لايمن جوادي. ميرسي يا سهيلة. ميرسي. ثقة كبيرة على سهيلة. والله. La voix زعزعت لي خاطري. والله راني فرحانة بزاف عباس بلي راك معايا والله. ربي يخليك، ربي من قلبي. ربي يخليك، ربي. واش تقولنا نتايا؟ est-ce que فرحان اللي جيت عند فتيحه؟ Bien sûr. وفتيحه دايرة حاله في السوق، في ال marché دايرة حاله في السوق. عباس نقولوا من عباس كان صغير شوية. اه نقولوا mais كان صغير شوية. على بالي بلي كنت سفاح كي كنت صغير، احكي لنا. كيف سفاح هذه؟ كيفاه سفاح؟ كاش نهار درت زبله هكا وحكموك؟ شكون حكمني بصح؟ Est-ce que رانا نسقسو فيك. بصح شكون اللي حكمني باش نعرف؟ C'est-à-dire درت زبله، c'est-à-dire في l'école درت زبله عند جواريكم، درت زبله، c'est-à-dire هات ولا كي كنا صغار ولا عاقل درنا بزاف زبايل. C'est-à-dire كنت est-ce que زعما كنت قبيح زعما؟ Voilà، كنت قبيح ولا calme؟ لا كنت calme، كنت d'origine انا جاي calme. يعني في سن المراهقة تاعك كيفاش كانت العلاقة تاعك مع الوالدين، مع والديك؟ الحمد لله زعما، الحمد لله انا والدي تما هما الوالدين هما الصح، ما كاش. Bien sûr. هذه هي. وكيفاش c'est-à-dire عباس حتى ولا يغني قال انا شغل شكون découvr اك؟ Est-ce que découvr يت روحك كيفاش؟ شوف انا ملي كنت نقرا في ال primaire كنا كل عام زعما نديروا حفلة في l'école وكل شيء، ومن بعد حتى في l'école يسقسوك est-ce que شكون يعرف يغني، شكون كذا منا. ومن بعد انا شغل فات صبعي، كنت صغير ذاك الوقت، très jeune. هي من تما بديت شوية بشوية. من بعد بديت مع بالعربي الله يرحمه، كنا نخدموا هكا العراس وكاع و les fêtes وكل شيء، ومن تما ça y est تقلعت. ال premier album تاعي عمرته في Quelle année؟ Bon، ال premier succès، نهضرك على ال premier succès، c'était en 2001 تاع 100% نبغيك كنت هضره. Mais عباس existait قبل. Oui، نهضرك على le succès، نهضرك على le succès زعما. ال premier succès نشفى له 2001. Mais واش كان راي العائلة؟ Est-ce que كانوا contre، كانوا pour، كانوا الدار؟ Bon، non، انا في la famille ما عنديش هذا المشكل على كل حال، mais زعما C'est-à-dire قالوا خير الطريق، خير طريق يدبر راسه، هو يتحمل مسؤوليته، هو يدبر حياته، يدبر. عباس est-ce que ولدك يشبه لك؟ C'est-à-dire فيه صوالح فيه، على بالنا على بالي جاب امتياز امين. واه. عنده ولد عباس جاب امتياز في القراية. ربي يخليك. امين، bisou، فرحني باباك راه فرحان بك. Ah oui. على بالي بلي تحبها بزاف. Je suis très content. Est-ce que عنده صوالح تاع عباس؟ لا، انا شوية انا calme عليه، هو شوية يزعبط شوية، بصح زعما في القراية زعما il est excellent تاع بصح. مفرحك. Ah oui. تما انت ماذا بك فرحان به. يكمل قرايته. Ah oui، obligé نتبعه ان شاء الله حتى يكمل قرايته ان شاء الله، يا ربي ربي يوفقني ان شاء الله ويعطينا الصحة والعمر. امين، راك تسمع، فرح باباك. Est-ce que عباس اسمح لي، est-ce que الزوجة تاعك تغير شوية ولا parce que انت c'est-à-dire كاين des fois زعما تغير عليا؟ Bien sûr. C'est normal، هذوك المراة اللي ما تغيرش على رجلها زعما ما C'est-à-dire غير ماشي زايدة. لا، n'exagère pas، non. لا، هي تعرف تفهم باللي انا غير حب. Bien sûr، تغير على رجلها زعما في les normes، في les normes. في les normes. في les normes، هذه هي زعما. ما كاش غير هذيك اللي دير. لا، زعما هذا زعما اللي زعما لا، non، الحمد لله. و est-ce que c'est-à-dire تحب يعني المراة، تحب المراة تخدم ولا تحب المراة تقعد في الدار؟ لا، انا je préfère تقعد. كيما انا ابو عامر في الدار وانا نخدم. ما انا ال sens contraire تاعك. انت العكس. انا العكس، انا قاعدة في الدار وانا نخدم. انت تخدم وانا je préfère هكا خير. Les hommes خويا، عطونا تصفيق عليه. عباس، tu es pour تعدد الزوجات ولا contre؟ Ça dépend، كل واحد وكيشوفها، كل واحد وكيشوفها. انا bon، انا ما نجيش نقول لك واه، ما نجيش نقول لك لا. واحد كيكون زعما انا pour moi واحد زعما اللي عايش bien في داره و stable وكل شيء n'a pas besoin باش يعدد الزوجات، باطل، علاش؟ C'est-à-dire لا كانت مراة. لا كانت voilà بالهنا وزعما il a tout ce qu'il faut chez lui، n'a pas besoin زعما باش يعدد الزوجات. وكاين اللي يعدد الزوجات، كاين des cas، كاين اللي عندها مسكين مراة مريضه، كاين اللي مش عارف مراة ما تولدش ولا حاجة ولا هذه هي. Mais انا واحد كيكون stable في داره. C'est pour ça انا سقسيتك، parce que نبغوا نكرو عباس، tu es beau gosse. ربي يخليك. انت beau gosse الله يبارك، c'est-à-dire واحد من زوج مع عباس وتخاف على روحها. C'est pour ça غادي ندير لك interview beau gosse تاع الراي. عباس، حاجة يبغيها عباس في روحه. الله ولا حاجة كتقول انا هذه شابه فيا، تقول هذه. العقلية. العقلية، عقلية fort. Je suis gentil، je suis gentil، يعني عاقل. Comme بو عامر. والله ما comme بو عامر، voilà. Comme بو عامر. Comme بو عامر. انت داير l'esthétique؟ Non, jamais. ها؟ Jamais. C'est-à-dire Naturel. Beauté naturelle. Naturel الهيا. Beauté naturelle ماشي بلاستيك. والو والو والو، الحمد لله يا ربي. و est-ce que انت pour ولا contre الراجل هكا يبغي يدير عملية تجميل؟ لا لا، انا je suis contre، ما نكذبش عليك. Bon، بصح كاين des cas، مش عارف، كاين واحد يوصل مسكين يدير accident ولا حاجه، il est obligé زعما باش، c'est normal، surtout لا كان لاباس به، لا زعما. لا بصح زعما عملية تجميل باش يزيان. لا لا، انا je suis contre، انا je suis contre. ربي خلقنا هكا نعاودوا، لا لا، انا je suis contre. كاين اللي يدير، كاين اللي يبدلوا، كاين كما شفنا تامر حسني، كاين هكا des stars هكا يبغوا باش كيما تامر حسني. تامر حسني il est encore jeune، normalement ما يدورش كاع بعد صوالح parce que صغير هو. Oui. Je sais pas، bon، انا je suis contre. Tu es contre. شحال توزن عباس؟ دروك. بصح انا نعقل لك واحد الخطرة تكروازيتك في وهران. كنت ناقص. كنت ناقص، كنت داير. انا في رمضان ندير ريجيم، في رمضان ندير régime و sport. و sport، على بالي كنت دير sport bien. شويه. بصح انت تسمن تنقص تقعد شباب شباب. ربي يخليك. شوف زين، شوف la beauté بو عامر، شوف. خلينا بيت يتحرم علينا مع ابو عامر دروك. Merci beaucoup. غادي نشوفوا لك شحال توزن، ومن رمضان نشوفوا شحال توزن. تسمى مزيان ما قلتلكش، باين نكذب عليك دروك بين طيحني. هي دروك نشوفوك شحال. اعطوني الميزان، il est où le ميزان؟ Il est où le ميزان؟ هاكا بغيت تبهدلني قدام. شوفها غير انا ما نهضرش ولا ما نهضر. ما فيه والو الميزان هذا ولا حاجه. Vas-y. نطلع زعما ما يطرطقش هذا. اي روح. لا. ماشي، شوف، c'est bon. C'est bon، اي. C'est bon. ستر ما ستر الله. ستر ما ستر الله. اي روح. 45. وثلاثة. عباس يوزن 45. هاي لا. زيد لها 5. في رمضان نلقاك 30. 29، 28. 29 عباس. Alors بصح انت بين نشوفك عباس، الله يبارك، gabarit. ربي يخليك. دوكا تشوفك واحد تقول صدر دير بولدي بولدي ولا الريكبي ولا والو. عندك physique، يعني عندك ال corps تاعك gabarit، الله يبارك. الحمد لله، الحمد لله ربي على الصحة ولا. Est-ce que دير sport ولا هكا؟ لا، ندير sport، ندير غير ال cardio، ولا ما نديرش musculation ولا. اه d'accord. غير ال cardio. شحال تلبس في رجليك؟ 44. شحال؟ 44. قدي كاع، انا بروحي 44. نوزن 45. اه، 45، 44. هذيك راني ندور غير تما. هذه شعر رجال. لا لا. انت شعر بالكيراتين؟ لا والو كاع، لا لا، jamais. شعر اصفر، يقول لي خاص نعمل كيراتين. وعامر عامر بغا يدير كيراتين. وبيري بيري كيراتين. لقيت ايوا غير دروك راه حشمان. لقيت هذاك تندر باك وضرب منقوش. فرحت بصح فرحت. كنت عندي انوش. كاش نهار زعما تشوفوا كاع هكا بلا شعر ولا zéro؟ لا، راح وحده يروح. الا راح راح. لا راح راح. برافو عليك. هذه هي. شوف عباس، هضرنا على تفرطيصه وعلى اللي ما عندها شعر. دروك عندنا غادي نفهمك واحد ال jeu، عندنا jeu فرطاس. شوف عباس، غادي نجيبوا لك 5 تاع ناس كاع دايرين perruque، وانت تقول لنا شكون اللي فرطاس، d'accord؟ شوف. هاتوهم ابو يا خي. كيف هذا؟ جيل جلاله. وين يريحوا؟ ولكن غادي نعرف. مقابلين، اروح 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 اروحوا فيا منا دور دور اروح دوروا منا دوروا منا هنا هنا هنا. Vas-y. شوف بس راك تشوف، طلع راسك، طلع راسك، شوف شوف شوف. Regarde la beauté. فرطاس ولا ماشي فرطاس؟ كان احتمالات 1 على 5. طلع فرطاس ولا ماشي فرطاس؟ مش عارف اخويا كي غادي نعرف انا دروك. Public عاونونا شوية. ما تمش ما تمش. لا ما نمش ما نمش. تماك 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 عباس. كاين 1 2 3 4 5. عباس عطونا شوية. روحنا. نجي هنا انايا. هذا خلينا غير نقدم شوية كاش خوان. اطلع لفوق اطلع لفوق صح باش يقدموكم مليح. صح. اللي فرطاس فيكم يغمز لي. هذا بدا بهذا. عندها شعر normalement، صغير صغير هذا عندها شعر. عندها شعر؟ Voilà، bravo. مفرطس ولا لا؟ عنده. صحيته. عنده. voilà هذا صاحبي. هذا فيه ال louche، هذا فيه ال louche، هذا فيه ال louche. هذا normalement ما عندهش. OK غادي نعرف انا. وقيلا في خمسة عندهم. عباس صح، كاين واحد ما عندهاش؟ ما على باليش. انا بالي عنده هذا. برافو عباس. واحد معليش معليش. دو شعركم وخرجوا. عطونا تصفيقه على الفراطس. راك عباس. عباس نروحوا direct نحكيو على ال parcours ديالك. c'est-à-dire الغنية اللي بديت بها. اللي بديت فيها في اللي بديت يعني بدا بها عباس، c'est pas le succès، c'est la ولا la chanson اللي تعرف بها عباس. C'est عباس، شاب عباس اللي نعرف بها هي 2001 تاع 100% نبغيك كنت هضره. 100% نبغيك قالت c'est شاب عباس. Voilà هذاك هو ال premier succès تاعي en 2001. عطينا وحده غير a cappella منها، تفضل. 100% نبغيك. 100% نبغيك، تفضل غير هكا غير شوية. نحشم نهضر معاك انتي عارفه، كل يوم نقول بالك ومني خايفة، يا 100% نبغيك انتيا يا درانا، يا 100% نبغيك مني هاربه، تتسمك في الحيطان وقلت حبيبتي، ما نزيد ندير الامل وين رحتي لي نتيا، يا تتسمك في الحيطان وقلت حبيبتي، ما نزيد ندير الامل وين رحتي لي نتيا، يا 100% نبغيك انتيا يا درانا، يا 100% نبغيك مني هربا. برافو عباس، برافو عباس. L'artiste يعني الفنان اللي اثر عليك في حياتك. اثر عليك في حياتك. اثر يعني فنيا زعما. فنيا bien sûr. زعما ال chanteur اللي نبغيه زعما انا. كان idole، كان اثر عليك وتقول نحب ندير parcours كيما هو، نحب. Bon انا ال chanteur اللي نبغيه زعما ال préféré تاعي زعما هو خالد. خالد. Ouais. خالد c'est-à-dire le king. Même نشوفوك تغني غناه et tout. وانا ملي كنت صغير نبغي خالد. تحب خالد. Ouais. وشفناك بلي عباس دار حاجة bizarre en même temps شابه، غنى قبيليه بالراي، c'est-à-dire rythme. واه هذيك فيها راي kabyle. Ouais. C'est-à-dire كيفاش جاتك الفكرة؟ Bon الفكرة هذه bon c'était هو توفيق بن ملاح le grand arrangeur اللي نحييه بالمناسبة، هو اللي proposa لي هذه الفكرة هذه. وكي proposa ها لي جبنا parolier قبايلي، هو اللي كتب لنا هذا، اسمه عبد الله ثاني، هو اللي كتب لي الكلام بالقبايليه وغنيتها بالقبايليه. وانت ت maîtriser اللغة C'est normal، je suis kabyle، c'est normal. الله يبارك. يبارك فيك. Public تاعنا تحبوا تعاودوا تسمعوا عباس؟ تفضل. يزيد فضلك، شكرا. شاب عباس. سميتك عمري، سميتك ماما، يا وعيتك مامي ما تروحيش راني. يا سميتك عمري، يا سميتك ماما، وعيتك مامي ما تروحيش راني. في ايوه جول تلمع تلمع. ايوه انا اللي بيا، يا ونعشق بقلبي، يا ونعشق بقلبي تنفر فيا، نقعد نسوبري وسميتك عمري، يا سميتك ماما، عطيتك قلبي وقلبي وقلبي راني في ضمه. ايوه وإلا قبلتك انا يا عمري ما سامحينيش. يا سميتك عمري يا سميتك ماما، عطيتك قلبي انا دوا راني في غياب. حي قاعد يسبك tout le monde، قاعد يسبك tout le monde، قاعد يسبك tout le monde. هيا سبك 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 tout le monde، tout le monde. وين غبتك انا يا عمري ما تسامحينيش. يا سميتك عمري سميتك ماما، عطيتك مامي ما تروحيش راني في غمة. ايوه ايوه ايوه. هيا قاعد صبروا صبروا على باتيه، هيا قاعد صبروا على باتي. tout le monde tout le monde tout le monde. راني نبغيك انا والموت عليك، يا ويسرى يسرى يا عمري ما نسمح فيك. يا سميتك عمري سميتك ماما، وعطيتك مامي انا ما تروحيش راني في غمة. ايوه وانا اللي بيا يا نعشق بقلبي، يا ونعشق بقلبي تتنفر فيا نقعد السوفرية. يا سميتك عمري سميتك ماما، وعطيتك مامي ما تروحيش راني في غمة. سميتك عمري. Merci beaucoup، شكرا، merci merci، شكرا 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 شكرا. والله غول عباس، غول. ربي يخليك ربي يخليك عباس. من les chansons اللي نجحوا بزاف l'émission Coke Studio. La chanson تاعك، c'est-à-dire ال duo تاعك، c'est-à-dire شيرة نبغيها. هي c'est-à-dire احكي لنا على كيفاش تم الاختيار la chanson، كيفاش اتصلوا بك، كيفاش. شوف، هي la chanson مولاها سي هواري مرساوي، l'arrangement مغني محمد، ثاني نوجه لها تحية، ثاني c'est un grand c'est-à-dire d'origine. واه d'origine، وعاودها خالد، عاودها شعبيها ال King. Le King هو اللي شعبيها نيشان. ومن بعد اتصلوا بها قال لك اودي voilà منا انا موجد الاغنية تاع خالد تاع شيرة نبغيها، وهذه هي، ودرناها la chanson مع موك صايب ثاني اللي دار معنا. كي شفت موك صايب معاك في ال duo؟ C'est un artiste quand même، c'est un artiste. وكان هذاك le cocktail، هو عنده هذيك la voix تاع حنينه هكا رقيقه، وانا كانت عندي la voix تاع شوية grave وكذا، grave قوية voilà. كانت اغنية متكاملة، يعني كان فيها حاجة مليحة. يعني هو كان من يعني هو عنده voix sensible شوية. في ال coulisses كيفاش كان؟ لا والله ما كانش خايف، ما كنتش. انت ما كنت تقول هذا ما نعرفش نغني معاه، هو كان. لا، انا كي من بعد كي سمعت انا وراني واش صوالح خدمهم وكل شيء قبل من الاخر، لا mais normal، c'était bien passé. وانا كنت مريض من قرزيه، كنت خايف. هذيك كنت خايف ودرت هذيك الروبله. والله لا كنت، لا، j'avais la voix cassée وكاع، mais الحمد لله ربي جات في الصواب ان شاء الله. انا على بالي باللي ال beau gosse تاعنا الشاب عباس ما يخافش ويهدر نيشان، c'est pour ça نروح لك rubrique كمل الجمله. عباس، rubrique هذه تفضل ريحت لك روحك. هاودي هاودي جاي مورايا. لا لا، هكا كي زعما كي تاع كيما تاع les émissions هذوك زعما. صح. راني نتعلم، راني نتعلم. شوف، انا غادي نبدا لك جملة وانت كملها. صح. D'accord؟ Oui، vas-y. من غير ما تشوف فيا. ما نشوفش فيك. غنيت الراي بالقبايليه بصح عجبتني. عجبتني. انا الصح قبايلي بصح وهران زايد فيها وكابر فيها وخيرها سابق عليا. علاقتي بالمغنيين تاع الراي مليحة بصح Normal، الحمد لله. علاقتي بالمغنيين تاع الراي مليحة بصح كون صاري عباس يعني. والله ما بصح نبغيهم ويبغوني، والله ما عنديش مشكل مع حتى artiste زعما chanteur، والله ما عمري ما كان عندي مشكل. دبلوماسي عباس. والله العظيم بصراحه، والله راني صراحة نحلف لك فيه والله. يعني عباس نعرفوك بلي انت ما عندكش مشكل صح؟ والله الحمد لله يا ربي. الحمد لله. الحمد لله. اهم حاجة في حياتي مرتي وولدي ومعاهم. C'est normal باينة هذه. معاهم؟ مع بويا وما وبويا الله يرحمه. لا برافو عليك، برافو. ربي يخليك، ربي يخليك. ربي يرحمه. ما رانيش violent بصح حاب نضرب. لا لا سيدي. لا لا jamais، هذا العنف وهذا الصوالح خاطيني والله. لا ابو عامر صاحبي ما تضربهاش. ما تضربش ابو عامر؟ لا هذا مافيا كبير ابو عامر صاحبي. D'accord نكملها انا. ما رانيش violent بصح حاب نضرب ابو عامر. قالها شاب عباس. لا ما قلت والو، لا ابو عامر ما قلت والو، ابو عامر صاحبي انا. صح. الدنيا الدراهم ماشي كل شيء في الدنيا بصح الصحة اخي من الدراهم. برافو. Merci. Merci شاب عباس. عجبتك؟ Très bien. Fort؟ والله très. فاتحة مكبرة بك؟ ربي يخليك. انت كبير بلا ما كبروا بك. ربي يخليك ان شاء الله. Alors احكي لي صدر عباس، le monde تاعك مع الراي، مع اصحاب الراي، مع يعني علاقتك بالراي، لانه نعرفوا الراي حاجة سعدي كما كنت نقول سهيلة ولا كاين اللي ماشي راي، انت نعرفوك باللي الراي الاصلي، ونعرفوك انت باللي من الناس اللي قعدوا fidèles، ناس قعدوا fidèles لل style تاعه. صدر كاين ناس قال لك non نواكب الموجه نواكب العصر باش ندير le succès. لا لا عباس قعد عباس. لا الحمد لله الحمد لله. Bon déjà انا حاجة كما كنت مقتنع بها يعني ما نجمش نغنيها، impossible impossible. الا تكون الاولى تكون كلمات نظيفة والى اخره، ال son يكون شباب، l'arrangement يكون شباب. وانا دروك الناس عرفوني بحاجة، دروك ماشي هذاك اللي بنيته كاع نعاود كاع نوجد من جديد ونغنيها، ما الله غالب. Bon على كل احتراماتي كاع الفنانين زعما لما يغنوا الراي، mais انا الله غالب، انا le style تاعي هذا هو ونقعد فيه هكا هذا هو. Des fois زعما تسمع شي مغنيين بلا ما نذكروا اسماء تديرونجا، تقول باللي مكانكم ماشي معانا. ماشي دروك حنا ما نجموش. انا déjà انا je peux pas les juger هاد les chanteurs. انا comme chanteur كمستمع. Voilà كمستمع. Bon كمستمع انا ما bon يا quelques زعما bien sûr que je suis contre، bien sûr كتسمى des fois شي اغاني خويا bien sûr que je suis contre. C'est-à-dire كاين chanteur في الراي existé، c'est-à-dire تحب دير معاه ديو ما درتش، فنانة كانت تقول بلي هذا ديو معاه يخرج عليا. Les duos، les duos مش عارف انا. Bon لا كنحوس كيما راني باغي انا je préfère خالد. خالد Oui. C'est pour ça هضرنا على الراي، دروك معنا rubrique pyramide راي. عباس من قلت لك pyramide الراي درت grimace، خايف؟ خايف بالك تزعف واحد على واحد. هذوك اصحابي هذا مانيش عارف انا دوك. معليش حنا غادي نديرو c'est un jeu. Vas-y نجيب les photos. لا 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 لا، تفضل معايا، تفضل معايا عباس، تفضل. غادي ارجع نشوف اخويا. روح شوف معانا، روح. OK. تفضل تفضل. غادي ارجع نشوف اخويا. شوف كما يعرف الجمهور تاعنا le jeu، c'est-à-dire من الفوق للتحت ولا من تحت للفوق. تفضل بكل صراحه، يعني حتى واحد ما يزعف عليك، يعني بال carrière ولا باللي بيحبه عباس ولا. هو هذوك عندهم مستوى اخويا، هذا ما كاش واحد chanteurs كاع معروفين، والله العظيم درت لي حجره في الصباط. ونبدا من الفوق هكا. نبدا من الفوق، voilà le king خالد. Voilà. مامي بلال في المعقول، وريد دوفا، بلال الصغير، شكون هذا؟ موكسايب. موكسايب. محمد بشنات، موكسايب. انت هو الضيف الوحيد اللي كان rapide في بيراميد. Merci beaucoup، merci عباس. عباس، انا كما قلت لك وجبت لك من شفت كوك ستوديو la chanson شيرة نبغيها، قلت فاتحة في l'émission تاعك لازم شيرة نبغيها تكون حاضره بصوت الرائع تاع شاب عباس. S'il vous plaît عباس، غني لنا شيرة نبغيها. شاب عباس، شيرة نبغيها. امان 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 امان، امان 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 يا عطيتها بعطاني ربي بغادي راني دارتي وياك، هاد الشيرة نبغيها يا ناس خليني مور يا خلوني نهم وياك، هاد الشيرة نبغيها. وصلت معاها المحال هاي يركبني الهبال وياك، هاد الشيرة نبغيها. نفسي نبغيها. وصلت معايا للمحال خايف يركبني الهبال وياك، هاد الشي لا نبغيها عطيتها مطاني ربي عندي راني دارتي وياك، هاد الشي لا نبغيها. Merci beaucoup، شكرا، merci merci merci، شكرا. برافو عباس. ميرسي ربي يخليك. Bravo bravo bravo. Merci. صدر عباس، بعد ما شفنا صدر مين تشوف هاك تحسب عباس مازال 20 ans، مازال دروك بدا. يعني عباس la voix ما راحتش، ما تبدلتش، ما الحمد لله. C'est quoi ال secret؟ من عند ربي هذه، من عند ربي، من عند ربي ولا ما يعني بصح ما عليهاش خدمة، ما عليهاش تدريبات. لا هي la base، هي la base الا تكون عندك déjà une voix déjà مع الوقت تزيد تخدمها، تزيد تتعلم، تزيد بصح déjà الا تكون عندك une voix هذه هي الاولى. Voilà ما تنميها. C'est normal، c'est normal. عباس فرحت بزاف ربي يخليك، اللي كان معايا واحد من les beaux gosses تاع الراي، من stars du raï. Alors اعطيني مشاريع تاع عباس، واش هما المشاريع تاعك؟ Bon pour le moment déjà غادي كي نهود ان شاء الله الوهر، ان شاء الله غادي عندي enregistrement، غادي ندير single، غندير un single وان شاء الله غنديروا un clip ثاني باش نديروه في ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي. نتمناو لك التوفيق ان شاء الله يا ربي. عباس الكلمة الاخيرة، جمهورك نحبك، امين، نعاود نقول امين. قعد مفرح لنا عباس، قعد مفرح لنا بابا. ان شاء الله ان شاء الله. عطينا كلمة اخيرة لجمهور عباس اللي يحبك وجمهور الجزائري. اخويا احنا كفنانين وانا كشاب عباس، انا بلا هذا ال public هذا وبلا l'artiste ما يسوى والو. انا ان شاء الله نقعدوا toujours في خدمتهم ان شاء الله، وان شاء الله نقعدوا toujours نفرحوهم، وان شاء الله نفرحوهم يفرحوا بينا، وان شاء الله ربي يخليهم لينا ان شاء الله. Les amis حبابنا و la famille، الحصة تاع اليوم كانت رائعة، كانت معنا بيبيشا سهيلة معلم و le grand شاب عباس. Merci beaucoup، نتلاقوا الاسبوع القادم.